السلام عليكم اخوان، اليوم جات عندنا الفورد فيستا باش تغلف ب noir mat، mat satin. الله يسخر الامور. هانتوما كتشوفوا اللون اللي فيها كي داير، من بعد تشوفوا اللون اللي غادي تطلع فيه ان شاء الله. السيد تاقينا وجبنا السيارة ديالو، ان شاء الله ما نخيبوش الظن ديالو ان شاء الله. الله يسخر الامور. اخوان كما كتشوفوا معنا السيارة هي كملات، ركبنا لها البيكيه لام ديال القدام، غلفنا لها البارابورات cache Batman. هانتوما كما كتشوفوا بحال mat كيفاش جا فيها، ركبنا لها الكاسكيطه fumé smoké لنا فيروجات هما تسموكاو. هانتوما كما كتشوفوا cache Batman. التغليفه كيفاش جات فيها، اللهم بارك، الله يسخر مولاها.